آمين آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات، وش حوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير يا ربي. انا في نعمه والحمد لله. شوفوا اليوم جيتكم بوصفه جديدة. اولا اعتذر على صوتي، vraiment راني مريضه على بها ما حطيت لكمش الايامات هذه. هذا الفيديو عنده 3 ايام ملي صورته، mais كنت نهضر بالصبع. راح نديرو biscuit roulé، ندخل directement في الوصفة. انا هنا درت 5 بيضات، شتو معايا بيضة لقيتها doublée، كي حليتها لقيت فيها deux jaunes d'œufs. l'essentiel درك انا عندي 5 بيضات، نحكم نفصل الصفار عن البياض. كيما كنتو تشوفوا الصفار حطيت له 2 مغارف سكر. نروحوا للبياض تاعنا نحطوا له قرصة تاع الملح، ونجي نحط له سكر بشوية. نحط المغرف الاولى ونطلع المغرف الثانية، ومن بعد المغرف الثالثة نطلعو très très bien، يولي تقريبا ميرانغ. مش راح يولي لك meringue بعد هذيك دير المنقار لانه كمية سكر قليله، mais دير لك الرغوه ديك خلا. كما تشوفوا معايا دوك تجيك مشغله موس. نزيدو نروحو للاصفر، طلعته انا نزلت له عظمه لاني لقيت deux jaunes d'œufs في العظمة ديك. زدت له عفوا هنا مغرفه تاع سكر ونطلع très très bien. البنات هنا اللي تعود راح دير la génoise تاعها بيضة دير les arômes هذوك ولا دير la vanille. اللي تعود راح ديرها بالكاكاو اهو مفروغ منها، ما كان له تحط la vanille. juste تحب تزيد له la pâte arôme تاع شوكولا، تمدلها بزاف goût مليح، ولا تحب دير لها نيسكافي. من جهة خلاف بعد ما طلعت هذاك الابيض نحط 2 مغارف من ال blanc d'œuf اللي طلعته مع jaune d'œuf، ندير بشوية هكا باه يدخل هذاك الهواء وما يهبطليش ال blanc d'œuf تاعي اللي طلعته. من بعد نزيد نصب الكمية كاملة ونخلط très très bien بشوية خلاه يا البنات من التحت للفوق كما كنتو تشوفوا قبيل، باه la génoise تاعكم ما طيحش خلاه. هنا راح ندير 5 مغارف تاع فرينه، نطلع ونهبط بشوية من تحت للفوق، وراح ندير 2 مغارف تاع كاكاو. اللي تعود راح تزيد مش راح دير الكاكاو، هذوك 2 مغارف تحطهم فرينه. بعد البنات نسيت ما قلت لكمش قبيلة، كي طلعت الاصفر تاع العظام اني حطيت له 3 مغارف تاع زيت. من بعد ما طلعت له زدت له 3 مغارف تاع زيت وزدت طلعته شوية، او كان يبان في la vidéo معاكم سبقني عفوا. كما قلت لكم شوفوا راح تطلعي من تحت للفوق. انا برك الكاكاو تاعكم خيروا le goût المليح تاع الشوكولا مش هذاك ال noir خلا. شوفوا اللي تحب la génoise تاعها تجيها في ال noir، تحط معاها مغرف كاكاو noir، ولا تزيد من هذا بعد وتنقصها فرينه. هذا مكان نجيب البلاطو تاعي نديرو papier cuisson، ندهنو بالزبده بهكا باه نتجنب اي مشكل قادر يصرالي مع ال papier cuisson ويولي يلصق لي، ومنا هكا نتجنب خلاه. le temps اللي بديت انا نطلع في البيض، ال four تاعي كنت شعلته على 180 درجه. راح نحط la génoise تاعي هنايا نعدلها ونروح ندخلها لل four، نطلعها للفوق ونقص شوية للنار même pas 10 دقائق يا البنات. شوفوا انا هنا شوية حمر لي البسكويت تاعي دوك تشوفوه، لاني نسيت عليه كما كنتوا تشوفوا في la vidéo، كنت يد في البسكويت ويد في يدعفوا في الجنواز ويد في tartelettes هكا، نسيت عليه تماما حتى نلقى الريحة طالعه. حمر لي شوية mais حطيته معاكم. l'essentiel الوصفة راهي ناجحة 10000% وعلى ضمانتي. نحطو يطيب ونروح نروليه في طرشونه كيما تشوفوا ليه هذاك ونخليه. هنا راح نجي ندير la mousse تاعي ولا la chantilly. حكمت درت 3 مغارف تاع chocolat à tartiner، نحط معاها كاس تاع شانتيي وكاس مش معمر تاع حليب، كاس مش معمر تقريبا كاس غير ربع، ونطلع très très bien كيما تشوفوا حتى تبدل لي la couleur تاعها. شوفوا البنات البسكوي شوي حمار لي من الفوق ومن التحت ثاني، حمار لاني نسيت عليه. من الاحسن البنات عندكم عليه 10 دقائق ما تزيديلوش، ما يحمرلكش bien، juste تلقيه خذا شوية ذاك اللون الذهبي شوية من تحت ومن الفوق ينشف لك. هذا ما كان نشعل عليه من الفوق، نشعل عليه même pas دقيقة برك مش حاجة. البنات عفوا كيف كيف هنا كنت نصور وفاتني la vidéo، حطيت روحي قاعدة نصور وفرنك درت له pause. لا علينا. نحط هذيك شربته بال sirop، sirop واش درت كيله سكر مع 2 كيلات ماء وحطيت لها مغرفه نسكافيه، نحركها très très bien ونشرب بها الجينواز تاعي. نحط la crème ونرولي. هنا الغاناش يا البنات، كيما قلت لكم راح في الفيديو واش درت 100 غرام شوكولا بالحليب، درت له 3 مغارف شونتيي، درت لها نص كاس تاع حليب ومغرفه تاع كاكاو. خلطها très très bien فوق النار حتى نذابت لي هذيك الشوكولا كامل وتخلط هذاك المزيج. البنات هاد الجناش من فوق جا بزاف بنين. هذه بالنسبة للناس اللي تعود ما عندهاش la crème fraîche وجاتها خدمة كيما هكا على غفلة. انا جاتني طريقه على غفلة وما لقيت واش نصيب ندي في يدي، درت هاد ال biscuit roulé وديته في يدي هكا تسطري وجهك وحاجه مليحة. من جهة خلاف البنات هادو les chutes حاجة ما راح تترمى. ال roulé تاعكم كي ديروا له la crème من الفوق تحطوه في ال congélateur يا البنات يبرد، بعد كي تخرجيه تصبي عليه هذاك الغاناش وهو هكاك سائل، وتزيدي ترجعيه للثلاجه يبرد، ومن بعد تروحي تقصي الحواف تاعو وتقصيه هو. هادوك les chutes واش راح نديرهم؟ راح نديرهم des gobelets هكا باه ما نرمي والو. كيما قلت لكم نجيب les gobelets تاعي نحط فيهم la sauce caramel اللي شتو، ولا تحطوا فيها super crème اي goût تحبوه نتوم. من بعد نجي نحط la génoise تاعي. من بعد انا حطيت هنا اللي شفتو داك la ganache اللي خدمته قبيل بقات لي كمية، زدت رحت ضفت لها شوية حليب هكا باه نستخدمها هنا. هنا حطيت شوية كريم. واش هي la crème تاعي هذه؟ حكمت عندي flan خدمته من البارح وكان بارد في الثلاجة، le goût تاع la vanille، زدت له كاس تاع شونتي وطلعته. هذا مكاني يا البنات باه خدمت، ماشي اللي عندي ما زدت خدمت حتى حاجة. قلت لكم هذاك الكناج زدت له الحليب باه يجرالي كيما هك، بعد كي تاكلوه تلقاوه جامد وشرب بالكم هذيك الجينواز. نروح نزيد نحط هذاك la ganache ومن بعد نحط الجينواز، نحط الكراميل.